بكل صراحة، وشنو هو البلد العربي اللي تتمني تتزوجين منه؟ هو الاماراتي، يعني اماراتي. علاش؟ هكا جايين يعني propre هكا. بكل صراحة، وشنو هو البلد العربي اللي تقبلي ويعني تحبي تتزوجي منه؟ دبي. شنو هو البلد العربي اللي تتمني تتزوجي منه؟ نتمنى ايطاليا. صح، عربي، بلد عربي. عربي oui، امارات. اماراتي. ايه، اماراتي. مصري. هو الرومانسي خير حتى من الجزائري، خير حتى من الجزائري، احسن من الجزائري. العربي عاود عاود نضلك طلع. خير حتى من الجزائري.